السلام عليكم اصدقائي. اليوم نهضروا على واحد الجهاز مهم بزاف في الكهرباء واللي كيعطي حماية كبيرة للدار ديالنا. هذا الجهاز هو ال paraford. شنو هو ال paraford؟ هو جهاز كيتركب في اللوحة الكهربائية، كيخدم بحال الحارس ديال الشبكة. الا جا تيار قوي بحال الصاعقة او ارتفاع مفاجئ في ال voltage، كيحبس التيار الزائد، كيصرفو في الارض باش ما يدخلش للدار ويخسر الاجهزه. علاش كنستعملوه؟ كيحمينا التلفازه، الثلاجه، الحاسوب وحتى الاجهزة الحساسه، وكيمنع كذلك الحريق اللي ممكن يوقع بسبب ارتفاع ال voltage. كيزيد في السلامة العامة في الدار. شحال عندنا ديال الانواع ديال ال paraford؟ عندنا ثلاثة ديال الانواع. type 1 كيتستعمل في المباني اللي عندها حماية مباشرة من الصواعق. type 2 كيتركب في اللوحة الكهربائية العادية في الدار. type 3 كيكون قريب من الاجهزة الحساسة بحال الحاسوب. اذا paraford جهاز صغير ولكن مهم بزاف، كيحمي الدار والاجهزة ديالنا من اخطار كبيره. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد. شكرا لكم ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله.